السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أحبة الطلاب التلاميذ أولياء الأمور. إن شاء الله اليوم نكمل وياكم أصوات حروف العلة. وصلنا إلى حرف الأو، أحد حروف العلة حرف الأو. طبعا حرف الأو بعدة أصوات، بس أنا اخترت لكم الشائعة والمهمة ينطق بها. أول نطق بعد بدون ما كتبت لكم القاعدة، كتبت لكم مجرد كلمات، وعن طريق هذه الكلمات راح نطبق القاعدة. دائما إذا شفنا إحنا حرف الأو جاء وحده، حرف الأو جاء وحده مو إلا في وسط الكلمة، لا بأي مكان، بس إذا شفناه وحده فينطق الأو كالواو المفتوح. ينطق الحرف الأو كالواو المفتوح. إذا شفنا الحرف الأو وحده ينطق شنو؟ كالواو المفتوح. مثل سألنا هاي الكلمة تلفظ دوك دوك دوك. نلاحظ هنا لفظنا حرف الأو كالواو المفتوح. لفظنا هنا حرف الأو صار الصوت مالته كالواو شنو المفتوح، دوك. ما لفظنا دوك. إذا لفظنا دوك راح يصير كالواو المضموم. إذا لفظنا دوك راح يصير كالواو المضموم، لا، وإنما إذا شفنا حرف الأو وحده فإنه يلفظ كالواو المفتوح، دوك دوك. كلمة توب توب، طبعا دوك معناته كلب، توب معناته قمة. شورت شورت معناته قصير. فاكس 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 معناته ثعلب. ما لفظناها فوكس، خطأ. فاكس معناته ثعلب. فالأو إذا جاء وحده فإنه ينطق كالواو المفتوح. هذا اللفظ الأول أو الصوت الأول. الصوت الثاني إذا شفنا دبل أو، قاعدة يقول إذا شفنا دبل أو فإن الحرف الأو ينطق كالواو المضموم. حرف الأو ينطق كالواو المضموم. مثل كلمة مون، مون معناته قمر، مون. فود فود معناته طعام. سكول سكول معناته مدرسة. كذلك فوت قدم. نلاحظ هنا نطقنا حرف الدبل أو كالواو شنو؟ كالواو المضموم. يعني احنا إذا شفنا الدبل أو نطقها كالواو المضموم، واضح؟ إذا شفنا دبل أو نطقها كالواو المضموم. مون. ما يصير نقول من، من ما يصير نسويها فتحة حرف الواو، لا. ليش؟ لأن جانا دبل أو نفضل كالواو المضموم. طبعا أنا قلت لكم ذيك مرة أكو شواذ، أكو استثناءات. يعني عندنا مثلا هاي الكلمة، هاي الكلمة هاي ما نلفظها بوك، نلفظها بوك. بوك كتاب، بوك الكتاب. ما نلفظها بوك، هاي يسمونها شاذة، كلمة شاذة. أو مثلا عندنا كلمة هاي كوك، كوك معناته يطبخ. ما نلفظها كوك، لا، كوك كوك. بوك بوك، واضح؟ ما نلفظها بوك، نلفظها كوك. هاي كلمات شاذة، واكو هواي كلمات شاذة، واضح؟ بس احنا عندنا القاعدة الأساسية تقول إذا جاء دبل أو يلفظ كالواو المضموم. اكو شواذ، هاي يعني لازم التلميذ أو الطالب يعرف لفظهن أو يدرخهن. المود بالمستقبل لا يطبق هاي القاعدة على هاي الكلمات. وهي هاي الكلمات معروفة ودائما نسمعها وشائعة، خصوصا كلمة البوك، ما نلفظها بوك. عندنا كذلك الصوت الثالث، حرف الأو يلفظ آو. الصوت الثالث حرف الأو يلفظ آو. إذا شفنا حرفين علة الأو واليو، إذا شفنا حرفين علة الأو واليو فإنه يلفظ آو. مثل كلمة ساو، ساوند، ساو ساوند معناته الصوت. ساو آو آو آو. ألف مفتوح و حرف الواو آو. ساوند. ماوث، ماوث حرف الأو
واليو لفظان آو. ماو mouth. عندنا كذلك كلمة pound. pound معناته جنيه العملة. out معناته خارج. shout معناته يصرخ. واضح؟ إذا شفنا حرفا علة الأو واليو فإنه يلفظ آو. يلفظ شنو؟ آو. أو يو صوتين يصير آو. إذا شفنا حرفا علة فإنه يلفظ آو. طبعا أنا ذكرت لكم هذين الإشارات المهمة، أصوات مهمة مع علمكم مثلا عندكم الأو والأي، يعني نادرا كلمات نادرا بها. إذا شفنا كذلك أو أي تصير عكس هاي، تصير كلمة واو أنا بشنو نصعد بها الآ، حرف الواو نصعد بها الآ. مثلا كلمة خذيناها طبعا كلمة مثلا باوت قارب. باو أو باوت هنا شنو؟ هنا آو. هنا باو أول شي لفظنا حرف الأو هنا بشنو؟ هنا بصعدنا. هاي طبعا مو مطلوب عندكم، بس هذين 3 أصوات المهمة، بس هاي للإيضاح معروف هذا. باوت. أو مثلا عندنا كلمة جاوت اللي هو الماعز. جو أو جاوت. واضح؟ فاللي مطلوب عندكم بس هي هاي 3 أصوات اللي هو الواو المفتوح والواو المضموم وكلمة الصوت العفو الثالث اللي هو الآو. الواو المفتوح والواو المضموم والشنو الصوت الثالث الآو. قلنا إذا شلنا حرف الأو واحدا نلفظه واو مفتوح، يعني مثل ما نقول إحنا الصوت مالته الأساسي الواو المفتوح. إذا شفنا دبل أو نلفظه كالواو المضموم. إذا شفنا حرف الأو واليو نلفظه آو. هذا طبعا الأو والأي إحنا خذينا بأصوات حروف الأي. إذا تتذكرون صوت حرف الأي خذينا هذا الصوت مالته، شرحناه وصار واضح. تحياتي لكم جميعا.